Hi guys، اليوم نعمل ليالي لبنان. ما تنسوا تحطوا لي like. 5 كوب حليب هون، بنحط كوب سميد بسبوسة، سميد بسبوسة، نحركها. هلا بنحط كوب سكر. هلا بنحط مي زهر. هلا بنخلط. بنحط ظرف من الحرفة. مسكين. مسكين. Guys، sorry كثير بنسي انا هول الاشياء. فضي الليالي لبنان جوات الصحن. هلا بدنا نحط القشطة. Guys، بدنا ندهنه. أنا بحب كتير إنه أطبخ هيك أشياء، بس هذا أول مرة بطبخ هيك. بس أنا قلت إنه أعمل صفحة أكلات، يعني هيك أشياء، أعمل هيك أشياء. هلا بنحط فستق الحلبي. هلا جهزنا القطر، بس بلشنا ناكل وبنحط هذا عليهم وناكل. يا guys، انا كنت بدي اصوركم النتيجة، بس الضيوف اجوا لعنا ونحن اكلناه وهن كتير حبون. انا اعطيتهم 4 من 6. كتير طيب كان، انا كتير حبيته. بس طلع 100% كتير طيب. ما تنسوا تحطوا لي like، share و subscribe. انا بنسى كمان الاشياء. يلا bye.